السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر دي كاب كيك بدون فرن. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer des cupcakes à la vapeur. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. وبالنسبة للمكونات غادي نحتاجو جوج ديال البيضات، لي زو، رشة ديال الملح، une pincée de sel، كاس لاروب ديال السكر لو سكر، نص كاس ديال الزيت الويل، جوج المعالق ديال بودرة الكاكاو لا بودر دو كاكاو، نص كاس ديال الحليب لو لي، كاس ديال الفرينة لا فارين، الشوكولاتة، وغنحتاج واحد الخمارة 11 غرام. بالنسبه اللي عنده الخماره 7 او 8 غرام غنستعملوا خماره ومعلقه صغيره. وفي واحد الاناء غادي نصبوا البيض. Dans un bol, on va mettre les œufs. نضيفوا لهم السكر. On rajoute le sucre. نطربوا هاد جوج المكونات بالطراب الكهربائي حتى نحصلوا على واحد الخليط اللي هو بيض ومتضاعف الحجم ديالو. Avec le batteur électrique, on va battre les deux ingrédients jusqu'à obtenir un mélange blanc et qui double de volume. نضيف الزيت. Je rajoute l'huile. نضيف الحليب. Je rajoute le lait. هاد الكاب كيك ساهلين بزاف وتيوجدوا بسرعه. فرحوا بهم الوليدات في هاد الظروف الصعيبه. نضيفوا القبصه ديال الملح. On rajoute la pincée de sel. وبالنسبه للناس اللي ما عندهمش الفران هذه طريقه سهله. نضيفوا بودرة الكاكاو في واحد الغربال، نضيفوها مع الدقيق والخمارة. Dans un tamis, on va mettre la poudre de cacao, la farine et la levure. وغادي نخلطوا هاد العناصر بالطراب اليدوي. On va mélanger les ingrédients avec le fouet. غنحصلوا على واحد الخليط اللي هو متجانس كما كتشوفوا القوام ديالو. وغادي ناخذ واحد الكؤوس ديال الكرتون غادي نقطعهم. Je prends des gobelets. Je vais diminuer leur taille. في هذا الوقت درت القدر والكسكاس فوق النار. J'ai mis un couscoussier sur le feu avec le panier pour les cuire à la vapeur. وغادي نعمر الكؤوس ديالي بالخليط 3/4 الكأس. Je vais mettre mon mélange dans 3/4 de chaque verre. وغادي نحاول نغمس
الشوكولاتة في الكؤوس. Je vais enfoncer le chocolat dans les verres. انا حاولت نستعمل الشوكولاتة البيضاء ولكن ما عجبتنيش النتيجة في الاخر. J'ai mis aussi le chocolat blanc. Mais j'ai pas été satisfaite du résultat. غادي نوضع الكؤوس ديالي في الكسكاس. غادي نغطيهم بواحد ورق الطهي والغلقه. Je vais mettre mes gobelets dans le panier de couscoussier. Je vais le couvrir avec le papier sulfurisé et un couvercle pendant 20 minutes. غادي نخليهم 20 دقيقة. بعد ما دازت 20 دقيقة كما كتشوفوا معايا النتيجة. غادي نوضع واحد الكوردون باش نشوف واش طاب ولا مازال، يعني تقريبا ما بين 20 و 25 دقيقة. انا كفاتني غير 20 دقيقة. كما كتشوفوا الكوردون كيخرج ناشف. غادي نحيدهم من الكسكاس ونخليهم يدفاو واحد شويه، وغادي نزول هذوك الكؤوس. Je les laisse tiédir. Je vais enlever le papier. نقدروا نقدموهم بحال هكا اولا نزينوهم. انا خديت الشوكولاته ذوبتها في حمام مريم، دهنتهم من الفوق وزينتهم بحال هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا معايا وصفه سهله. نوريكم كيف كيجيو من الداخل. ملي كتشوفوا معايا الشوكولاته سايله، وملي ياخذوا حراره المطبخ نقدموهم بالصحه والراحه. وهادو اللي درت فيهم الشوكولاته البيضاء. لي ريزولطا avec le chocolat blanc. وهذه هي الوصفه ديال اليوم، نتمنى تعجبكم. ولا عجبتكم وجربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.